يا بنغازي راني تنهوني لكن جوكم مش عادي غادي قولي مش عاجبة ما دخلنيش بيهم انا راضي بنغازي يا بنغازي انتي ديما على لساني مستحيل انساها ونتمنى ما تنساني فاضل المدينة تحق ولادها ديما هبال عندهم على المشاكل وقاعدين ولاد حلال كلنا نحبوا بلادنا ليبيين ما فينا فرق مش قادر اندس حبي كبير لعاصمة الشرق نصبي من الفجر انا مش قادر نراجي اجازة من ترهون 12 ساعة لي بنغازي توقف بيا السيارة كعاب كمل غادي مهما قال الناس هلا بنغازي انا راضي قالوا مغضوب عليهم لكن ربي هو القاضي رد عليك متوى لكن والله ماني فاضي معه شرطي لي وقفني قالي تعال لي في السرتي مش عاجب الشورة الطارقة ولا السورة عاتي شرتي ضيفة البوديمة يعزموني على القرابة ورقولي ترهوني لكن صحابي هم صحابه والعصابة في اللوحيشي يلقوني بالعشيش بس قصدي القلوب طاسة شاي قهوة كيش كان الفلوس مفيش عندي ناس في سلماني عندهمش على البزين لكن داروها بالعاني ما هو الناس اللي في بنغازي ديما كريمين اللي يعرف يعرف قصدي احنا كلنا ليبيين مش لازم نجامل راني مش من غير اسباب ما حكيتش في بنغازي حد يرد علي الباب بنغازي يا بنغازي انت ديما على لساني مستحيل انساها ونتمنى ما تنساني فطن المدينة تحق ولادها ديما هبال عندهم على المشاكل وقاعدين ولاد حلال التريس في بنغازي هم مال الحرارة نروف الزان فاير فعلا حرب السفارة المخابرات ساكتين غادي وين الإدارة عادي في ترابس يكتب تقرير على جارة نبي بتولي مبارة نازلين في بعض الشرشارة ربي يحفظ الأسخانة والله الخسارة في الشارع عمر بن العاص عندك كثار خاص المبنى قاعد كحلة وفي حيوته قاعد رصاص لو نجيب انا ملابس نمشي شارع العقيب لو بنحصل شيش توكاهو في مكان رهيب مطعم الشهد هذي دعاية سمحة شن بنقول عليكم ساندويشاتكم ديما سمحة فطن شارع البيبسي مصبين قدام الباب للهامبورغات السمعة تمشي مطعم الشباب لو بتدور على الكويش بتقعد انت سنين بتشري انت هدايا برا الشارع 20 بعمري ولا نبي نلقى تنقز ولا رجب بالعدولي قلولي هو منيك للزب حب واحترام من الملتزم الصايع هذي التحية مني لرباية الضايع بنغازي يا بنغازي انت ديما على لساني مستحيل انساها ونتمنى ما تنساني فضل المدينة تحق ولادها ديما هبال عندهم على المشاكل وقاعدين ولاد حلال بنغازي يا بنغازي انت ديما على لساني مستحيل انساها ونتمنى ما تنساني.